عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوتي مرحبا بكم في هذا الفيديو. غنشرحوا ان شاء الله كيفاش كنحسبوا الضلاج ديال الغيت شوسي، ولكن قبل راه بغيت ننبهكم بانني في الفيديو السابق ما درتش لي سباسمون ديال لي كادر، بقيت معتمد على هاد لي سباسمون ديال لي كادر ديال الشيناج. سكيفي غنمشي نشد هاد الديستونس هادي اللي كنت ديجا درت فيها لونغرين ولا اللي عندكم فيها لونغرين، كتنقصوا لي بوطو. مثلا عندي شحال هنايا؟ عندي 25 ديجا محيد 10 على برا و10 على برا، دونك غتبقى 15. الوغ هي 30 اللي حيدنا من 3 25 غتبقى 10، غتبقى 10 تبقى 2.90. دونك الا شديت 2.90 ليسباسمون ديجا عندي، نوريه لكم باش تعرفوا اللي كاين. ليسباسمون عندي 20 في لي كادر و لي زيبانغ، دونك ديفيزي باغ 0.2 نلقاو شحال اللي هي 14. الوغ 15 هي بحالها مزيان. دونك عندي 15 غير انا للتبيين فقط. دونك ساليت الكالكول ديال الفونداسيون، الكالكول ديال ارماتور اون فونداسيون ساليتها. دابا غندوز الارماتور دو فورم، سيتادير الضلاج كنحسبها في دو سونس، سكيفاش غادي ندير هذا بروجي ديجا مخدوم، انا ما نعتمدوش عليه. غنمشيو للبروجي ديالنا حنا، غنمشيو في لو سونس بجوج. الا شفتو معايا هنا اش مكتوبه ضلاج ايبيسور 2 سنتيمتر ان سول ناب تري سو دي 8 اسباسمون 20. دونك انا اش خصني ندير؟ خصكم تعرفوا بان الضلاج ديالي كتكون اونكري في الشيناج. سكيفي انا غادي غندخلها اسيدي بسميتو، غندخلها انا بواحد، غندخلها ب 20 في الشيناج. سكيفي شحال غتولي عندي ديجا هاد ليسباسمون اللي كاين داخل من هنا، وغنقص منه سكيفي. سينو اش غادي ندير؟ غادي نشد هاد لا لونغور 3 25 ونحيد منه 25 سا مارش. نحيد منه 25 ديال البوطو من هاد الكوتي و 25 ديال البوطو من هاد الكوتي هي، وغتبقى لي داكشي لداخل. دونك 50. دونك غناخد اسيدي 3 25 نحيد منها 50. عرفتو علاش؟ بوطو الوغ 2 75. غنمشي لهنا لا لونغور انا لقيتو، غنبدا نحسب. عندي ضلاج وحده اللي هي 1 2 ا بي، يعني من الاكس 1 2 ا بي. الوغ ا 2 ا بي، نكتب هنا ا بي، وهذا غنحيدو ما عندي ما ندير به. سكيفي شحال عندي شحال من الاليمون؟ عندي اليمون واحد وهنا اليمون واحد. غنشوف شحال النوبغ ديال لي باغ. كيفاش غندير؟ غنشد كيف قلت لكم. شحال لقيت قبيله في الطوطال؟ قلنا نحيدو 50، قلنا 3 25 نحيد منها 50 شحال تعطيني 2 75. عندي في لارجور، حيت هذا كاري في هذا لو كوتي وهذا لو كوتي، لا في الاكس وفي الاي. الوغ 2 75 نكتب هنا 2 75 وهنا بحالها 2 75. مزيان. دابا غنمشي نحسب لي سباسمون حتى هو غيكون بحال غير انا شنو اللي خصني نعرف؟ هذوك 2 75 خصني نعرف فيها شحال فيها من البلا، شحال من الاسباسمون. الوغ عندي اسباسمون 15، غندير ديفيزي بار 0 عندي 13. الوغ 14 باغ غتكون 14 باغ. دونك هنا 14 وهذا 14. وهنا سي ميو. انا بغيت نجي نكتب هنا، نكتب اكس يعني سونس اكس. انا بغيت نشرح اكثر، نكتب سونس هادو، نزيد ننزلهم. نكتب هنا سونس اكس ونكتب سونس ايغريك، يعني للتبيين. مزيان. وكذلك مثال كنكونوا قد حسبنا الضلاج ديالنا. هذه هي لا فاصون. دونك حنا اسيدي بدينا بلي سوميل، جينا من بعد الفيت ديال البوطو، جينا من بعد الشيناج الكالكول ديالهم، مشينا من بعد لي لونغرين، يعني سالينا الفونداسيون ديالنا، ومشينا من بعد للدال دو فور حتى هي ساليناها. مزيان نسيت. دونك حنا هاد لي زارماتور دو فونداسيون راه كيكون عندنا ديجا واحد طابلو هنا. ها هو ديجا كيكون عندنا واحد طابلو فيه لاسي اون فونداسيون. هادشي ديجا محسوب، ان شاء الله غنعاودوه كامل. لاسي اون فونداسيون هو اللي غادي نعمروه ان شاء الله، هو اللي غنديرو ديك الراكورسي اللي عطانا وغنحطوه فيه. اياه
سينو نقلب عليه في البوردورو هنا الفوق، قلبوا معايا لي اون كيلوغرام. هاي لا قريتو معايا اسي اون فونداسيون اوتوماتيكمون انا شحال عندي هنا في سميتو، كنلقى شحال عندي هنا في الكونتيتي. باغ اكزومبل عندي 3600. هذا ديال واحد البروجي. نورمالمون انت كتكومباري بين هذاك الكونتيتي اللي كتكون عندك وديك الكونتيتي اللي انت اللي حسبتي. باغ اكزومبل انا شحال حسبت هنايا، فوالا حسبت هنايا سيدي، حسبت 210 هادي كيلوغرام دابا اون كيلوغرام سكيفي. هذا راه ماشي هذا البروجي، هذا واحد البروجي سكيفي هنايا. مثلا انا كنت بغيت كنت خادم بروجي ديالي انا اللي عنده هذا البوردور، وهذا غادي نلقى هنا مثلا، غادي نلقى مثلا هنايا واحد 3500 ولا كاع 4000. المهم غتكون شي حاجه قريبه لهاد 3600 متفقين. وهادو كيكونوا هنا دي بري نورمالمون ديال شاك اليمون، هادو كيكونوا خاصين بالشركه، يعني لونتربريز ما يمكنش نخليهم. كنتمنى من الله تكونوا قد فهمتوا عاوتاني معايا اش كندير. دونك نكمل لكم باش تقدروا تفهموا اكثر. حنا نورمالمون كنكونوا ديجا دايرين واحد الطابلو اخر اللي منه كنكونوا دايرين الكونتيتي ديال سي بي اس، وكتكون كونتيتي ديال البروجي ديالنا حنايا. كيكونوا دو طابلو هنايا انسيرسيون، كتكون داير هنا واحد الكونتيتي كثيره، كتكتب كونتيتي، دير كونتيتي هنا، كونتيتي، وكتكتب هنا مثلا كونتيتي سي بي اس مثلا، سي بي اس متفقين. كونتيتي سي بي اس ولا كونتيتي ريال مثلا، كونتيتي ريال، وكتحط ديك الكونتيتي. غنمشي للكيلوغرام هنا مثلا، وكنحط لي كونتيتي انا مثلا غندير ايكال، وغنمشي لذاك الطابلو ديال لاسي اللي عطاني ونكتب هاد الكونتيتي. كشتينا ما كنديرش هاد لافاسون يقدر يخرج لي الغلط، ولكن سي ميو هنا باش لا فين ما موديفي تقدر تموديف. الوغ 210 كتبقى هنا، او ميم طون عندي لا كونتيتي ديال غيال، الكونتيتي غيال، وهنا كتعود عندي الكونتيتي اللي هي ديال سي بي اس، وكنبقى نكومباري بيناتهم، وشاك ارتيكل كندير ليها القضيه بحال هكا. دونك كنتمنى من الله تكونوا فهمتوا كثار في الميطري، وان شاء الله مازال غنخدموا بروجي كامل بالسي بي اس ديالو بالبوردورو دي بري كيف قلت لكم. حيت البروجي كيف قلت لكم من الديبار راه كيكون عنده سي بي اس، كيكون عنده بوردورو فيه الكونتيتاتيف اللي كيدير البيرو ديتود، السي بي اس حتى هو كيديروا البيرو ديتود ولا اركيتكت. وان شاء الله نخدموه كاملين وتفهموا اكثر ان شاء الله. والسلام عليكم